بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حياكم الله وبياكم، وجعلكم عوامل رفع لهذه الأمة وأحياكم، وحيا الحيا منكم وجوها إذا انجلت تعيد ضياء الصبح والليل عاتر، وجوها تجلت في سماوات رفعة كواكبها أخلاقكم والمآثر. حياكم الله في روضة من رياض الجنة، وفي مرتع آخر من مراتع الخير والبركة في هذه الخيمة الدعوية. باسمكم جميعا نرحب بفضيلة الشيخ الداعي المعروف إبراهيم بوبشيت حفظه الله ووفقه في محاضرة بعنوان قواعد إيمانية، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب له الأجر والثواب، وأن يجعل له بكل حرف يتكلم به في هذا المكان رفعة في درجاته، كما أسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا جميعا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه، فمنه إليكم ومنكم إليه، وأعطي القوس باريها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي الأرفق، وجامع الأشياء والمفرق. الحمد لله ما همع سحاب وبان سراب، واجتمع أحباب وقرئ كتاب. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة عبده وابن عبده، ومن لا غنى طرفة عين عن طلب جنته ومغفرته. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله للإيمان مناديا وللجنة داعيا. صلى الله على نبينا محمد صلاة تبلغه ما بلغ الليل والنهار. صلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد، ما أضاء برق ولاح، وما اتصل ليل بصباح، وما غرد حمام وناح، وما نادى المنادي حي على الفلاح. ثم أما بعد، أيها الأحبة في الله تعالى، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله جل وعلا، قولوا آمين، أن يجعل هذا اللقاء لقاء مبارك يعمنا سبحانه وتعالى وإياكم بفضله، وينشر علي وعليكم رحمته، وأن تحفنا ملائكته، ويغشانا سبحانه وتعالى بتنزل رحماته وغفران خطيئاتنا ومغفرة زلاتنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أوصي الأحبة قبل بداية هذا اللقاء بأن يتقاربون، فإن من المشروع في حلق الذكر التقارب حتى تتقارب القلوب، فأماكن الذكر كلما تقارب أهلها قارب الله جل وعلا بين قلوبهم، فعظمت لهم المكانة وعظم لهم القدر، وبارك الله جل وعلا في مجلسهم. فكما أن في الصلاة أمرنا أن نتراصص وأن لا نختلف فتختلف قلوبنا، فإن في مجالس الذكر ينبغي لنا أن نتقارب أيضا، لما للتقارب من أثر فيها يعمنا سبحانه وتعالى بفضله، ويعمنا برحمته، ويعاملنا سبحانه وتعالى ببركات فضله وكرمه. أيها الأحبة في الله تعالى، عندما ترى ظاهرة كظاهرة الإيمان في مثل هذا الزمن الذي نحن والله بأمس الحاجة لذاك، وكلنا ذاك الرجل، كلنا ذاك الرجل الذي هو بأمس الحاجة إلى ربه جل وعلا، بنا من الضعف، وبنا من التقصير، وبنا من الخلل ما لا نشكوه إلا إلى الله. كم بنا والله من ضعف في علاقتنا مع ربنا، كم بنا والله من ضعف في طاعات ربنا، كم
بنا والله من الخلل في تعاملنا مع مولانا. كم طففنا وكم زورنا وكم تعاملنا بالكذب مع الله. النفس بطبيعتها ميالة لصور كثيرة، حتى هجم الشيطان علينا واستحوذ علينا، فصرنا بحاجة إلى قضية هي قضية كيف نرتقي إيمانيا في كثير من أمور حياتنا. هذا الإيمان الذي قال الله جل وعلا: واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. ما أعظم كلمة حبب إليكم، وما أعظم أن يكون هذا المحبب إلينا هو الإيمان. عندما نعتقد اعتقادا جازما بعقيدة راسخة أن الإيمان يزيد وينقص، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية، وإذا قعدت أنه أقوال وأفعال ففتشت في حياتي وحياتك، رأينا بأمس الحاجة أن ننظر في معالم الإيمان في قلوبنا، وننظر أين الله. الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. إذا عرفنا هذا المنوال وعرفنا هذه المعاني، لماذا أصبنا بظاهرة هي من أعظم الأمراض في هذا الزمن؟ إنها ضعف العلاقة مع الله تعالى. وتأملوا معي استفتاح هذا اللقاء الذي أسأل الله جل وعلا أن يجعله لقاء مبارك، نخرج من بعده بإذن الله تعالى قد عرفنا أمراضنا واكتشفنا بإذن الله علاجها. تأملوا معي هذه الآية التي طالما قرأناها كثيرا وطالما سمعناها كثيرا، لكن بقي أن نعرف جزءا من أسرار هذه الآية حتى نعرف عن أثر واقعنا في الحياة. قال الله تعالى: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. أعظم ملك يؤتيك الله إياه أن تكون عبدا له وتكون مطيعا له، وأعظم نعمة يمنها بها عليك أن تكون في مراتب المؤمنين. دخل النبي صلى الله عليه وآله وسلم على ثوبان فرآه حزين كئيب، قال: ما بك يا ثوبان؟ قال: يا رسول الله، نظرت في الجنة فرأيت الأنبياء مع الأنبياء والشهداء مع الشهداء والصالحون مع الصالحون، فخشيت يا رسول الله ألا أراك في الجنة. قال: ولما يا ثوبان؟ قال: لأنكم ما معاشر الأنبياء قد رفعكم الله جل وعلا درجات عنا. فلم يكن عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم جوابا حتى نزل قول الله تعالى: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله. فتلاها النبي صلى الله عليه وسلم على ثوبان فاستبشر بذاك،
وفرح. قال جمع من أهل العلم في تفسيره: وحسن أولئك رفيقا. قال: من لم يكن رفيقا لهؤلاء فمن يكون رفيقه يوم القيامة؟ ما الذي جعل ثوبان يخاف؟ جعل ثوبان يخاف كما خاف كثير من الصحابة عندما نزل قول الله جل وعلا: إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. فقالوا: يا رسول الله، يحاسبنا الله على أمر قد أبديناه فذاك أمرا فعلناه، لكن يحاسبنا على أمر أسررناه فذاك أمرا ما فعلناه، فذاك أمرا ما فعلناه. فلم تهدأ مقل عيونهم حتى نزل قول الله تعالى: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. فجاءت هذه الدعوات حتى أنست تلك القلوب وابتهجت. عندما تتأمل مثل هذا فأقول أنا في نفسي وإياكم: ماذا أسررنا داخل قلوبنا الآن؟ ماذا يوجد عندنا في الخفاء؟ ماذا يوجد عندنا في الخفاء؟ ماذا هو واقعنا بيننا وبين الله؟ ليست العبرة بالظواهر، بل العبرة أن يكون الإيمان عندنا محققا بيننا وبين الله. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. أعظم بلية أن لا ترى أثر القرآن عليك، أعظم بلية أن تكون مدرسا للتربية الإسلامية وإذا بك من تلاميذ إبليس في الخفاء، وتنزع الملك ممن تشاء. أعظم بلية أن تحمل الشهادات فلا تكون لها أثر عليك. أعظم بلية أن ينزع الله جل وعلا من قلبك خوفه وخشيته ومهابته وإجلاله وإعظامه. أعظم بلية أن ينزع الله جل وعلا من قلبك الخشوع الذي جعل الله جل وعلا الفلاح والنجاح في حق أولئك. فقال: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. فكم نشتكي من أشياء قد نزعت منا في حياتنا. إن العبد منا بحاجة أن يتأمل في هذه الآية حقيقة التأمل: وتنزع الملك ممن تشاء، ثم قال: وتعز من تشاء. أعظم بلية أن يعزك الله بالتدين والاستقامة في ظاهرك، ويذلك الله جل وعلا في باطنك. يعزك في الظاهر فترى من يحترمك ومن يقدسك ومن يرفع قدرك، لكنك إذا خلوت أذلك إبليس ولعب بنفسك وآذاك في خلوتك وأشغالك في عبادتك وأذلك بينك وبين الله، وتذل من تشاء. أعظم ذل يذل الله جل وعلا به العبد أن يذله بالمعصية. قال ابن القيم عليه رحمه الله تعالى: كفى بعقوبة الذنب أن تذكره. كفى بعقوبة الذنب أن تذكره، فإنك كلما ذكرت خطيئتك كفى بها عقوبة. قال الله جل وعلا: وأحاطت به خطيئته فهي محيطة به، يتذكرها في شبابه ويتذكرها في كبره، يتذكرها في بلده ويتذكرها في خارج بلده، ويخيل الشيطان إليه معصيته في كل حين وفي كل آن وفي كل وقت. ولذلك
وتعز من تشاء وتذل من تشاء. يا رب يا رحيم يا رحمن، يا من تملك ما لا نملك، يا من تعز من تشاء وتذل من تشاء. اللهم أعزني ومن حضر معنا بطاعتك، اللهم أعزني ومن حضر معنا بطاعتك، اللهم أعزني ومن حضر معنا بطاعتك، ولا ربنا ولا تذلنا بمعصيتك، اللهم لا تذلنا بمعصيتك. اللهم إنا خلق من خلقك ضعفاء إليك، تملك ما لا نملك وتعلم ما لا نعلم، فإنا نسألك أن تنصرنا في حالات ضعفنا وأن تقوينا بالإيمان. أما الهمسة الثانية من تلك القواعد الإيمانية، فاعلم دائما يقينا أن العبد منا بحاجة إلى أن يعرف الله وقت الرخاء، يعرف الله وقت الرخاء حتى يعرفه الله وقت الفتنة، وقت المعصية، وقت الضلال والهلاك. قال الله تعالى: إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. إنها أعظم نعمة، فلا يسلم أحد منا من معصية إبليس أو تسويله أو أمنياته، لأنه أخذ على نفسه عاتقا أن يذل هذا الإنسان، فقد أخذ على نفسه عاتقا قائلا: ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. لقد تكلم ابن القيم في إغاثة اللهفان بكلام رائع فذ. وما رأيك في قول ابن عباس عندما قال: ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم؟ قال: أي آتيهم عن أيمانهم من جانب الطاعات فأثبطهم فيها، وعن شمائلهم من جانب المعاصي فأزينها في قلوبهم وأجملها لهم. عندما ترى هذا الغزو الفضائي وغزو الإنترنت والعالم الغريب، تدرك يقينا أن الخطر الذي قد هجم علينا خطر ليس بالأمر الهين. فتاة عمرها 24 سنة تقول: يا شيخ، بدأت سلسلة المعصية وأنا عمري 10 سنوات، أو يجوز لي أن أدعو على أخواتي؟ أو يجوز لي أن أدعو على أخواتي؟ فقلت لها: لماذا؟ قالت: أدعو عليهم إذ كنت فتاة عمري 10 سنوات، أدخلوني معهم في الغرفة وبدأوا يمارسون حركات غريبة ما كنت أعرفها وأنا صغيرة وما أعرف إلى أين مداها. بدأ الأمر شيئا فشيئا حتى تطور الأمر عندي، فبدأت أمارس تلك المعاصي التي كانوا يمارسونها. الآن عمري 24، كلما أردت أن أنفك من أي معصية تعبت والله، حتى إن الشيطان دخل علي بمدخل أن أدعو على أخواتي، إذ أنهن السبب الرئيس الذي قادني لتلك المعصية. فوجهت سؤالا حساسا، قلت: هم سبب، لكن يبقى ما الذي زين تلك المعصية طوال 14 سنة حتى إنها أنهكت هذا الإنسان إنهاكا لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. ثم تأمل عكس هذا، شاب عمره 21 سنة. أحكي لكم ذلك حتى يرى الإنسان نفسه ساعة المعصية، عندما قال صلى الله عليه وسلم:
لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن. أنا أريد هذه اللحظة التي يكون فيها الإيمان له مكانة عظيمة في قلوب أولئك. ذاك الشاب يقول في رسالته: أنا يتيم فأتمنى أن تكون أنت لي أب. أنا يتيم فأتمنى أن تكون أنت لي أب. تم الاتصال مع هذا الشاب فقال: أنا عمري الآن 19 سنة، أريد أن تبحث لي عن حل، أخشى أن أموت وأنا أعيش بهذه العيشة. قلت: أي عيشة؟ قال: توفي والدي وأنا صغير، عمري نحو 4 أو 5 سنوات، عشت مع أمي وإخواني وأخواتي. لما بلغ عمري 9 سنوات كان خالي يأتينا إلى البيت كثير. بدأ خالي يمارس معي أمورا وحركات غريبة حتى قادني إلى أمر لم أكن أعرفه. فأنا شاب من مدرستي إلى بيتي ولم أعهد أي شيء، إلا أن خالي هداه الله مارس معي الفاحشة. ببراءة طفولتي ذهبت إلى والدتي قائلا لها: ما قد وقع من خالي، الذي قد وقع ما كنت أتوقعه، ضربتني أمي، أنبتني، لكن خالي لم يأتيه أي شيء. جاء خالي الكبير فأخبرته أمي، فقام إلي أيضا وضربني، ومارسوا معي أشد أنواع العنف. خالي لم يأتيه مثل الذي أتاني. لا يزال خالي قد استمر معي بنفس الممارسات. إن ذهبت إلى أمي جاءني مثل الذي قد أتى، وإن ذهبت إلى خالي الكبير أتاني مثل الذي قد أتى. فسكت مع نفسي ولم أخبر أحدا بذلك، حتى أن خالي بدأ يمارس معي الفاحشة، وبدأت أتدرج في العمر. وصلت 10 و11 و12، طفل صغير ما كنت أعرف شيئا، حتى ابتلاني الله جل وعلا بمرض. والله إنني يا شيخ إلى الآن أحاول أن أعالج نفسي لكن لا أعرف. أظلمت علي الدنيا بعد وفاة أمي، فكانت هي لي القلب الحاني، وإن كنت قد سكت عن أفعال خالي. أصبت بالشذوذ، فأصبحت أنا الذي أذهب إلى الفاحشة. ثم قال: أصبحت ما أذهب إلى بقالة أو إلى محل فأرى أي شخص إلا والشيطان يسول لي في هذا الشخص، حتى أطلب منه أن يفعل معي الفاحشة. كلمني بعد صلاة الظهر، فقلت له: أصليت الظهر؟ قال: لا. والفجر؟ قال: لا. والعشاء؟ قال: لا. قلت: كيف وضعك مع الصلاة؟ قال: أخشى أن أموت وأنا نجس، أخشى أن أموت وأنا نجس. قلت: يا ولدي، أما درست في الابتدائية والمتوسطة والثانوية ولا درس من دروس؟ أما درست الفقه في أول ثانوي ودرست باب الحدود؟ قال: الشيطان غمم علي حياتي وجعلني لا أرى شيئا في الحياة إلا هذا. دخلت في عالم النت فزادت مصيبتي، ذهبت إلى المقاهي فزادت مصيبتي، كلما أردت أفتح باب خير الشيطان أغلق علي ذاك الباب. قال الشاب: والله يا شيخ لا تعلم الآن ما يقع لي، أريد أن أبحث أو أبدأ مشواري الجديد مع ربي وأبدأ طريق الإيمان.
سمعت حديثك وتابعت كذا وكذا من البرامج، لكنني كل الذي أخشاه أن أكون بمثل هذا الحال. هذين النموذجين افتتحت بهما هذا اللقاء، لكن دعونا وإياكم نبحر حتى نرتقي قليلا بأنفسنا أولا، ثم بأولادنا، ثم بزوجاتنا، ثم ببيوتنا أساسا، ثم بواقعنا. ظواهر غريبة. تعجبت كثيرا والله من نفسي أن ترى الرجل البسيط الحليق مسبل ثوبه هو أول الناس إتيانا للمسجد، وهو من الحريصين على هذا الأمر. تعجبت يوم من الأيام من رجل من الأقارب، تاجر مشغول بتجارته، وإذا به يخرج لي ورقة صغيرة، وإذا بالورقة هذه فيها تذكير بورده اليومي من القرآن. تعجبت، قلت هذا الرجل بهذا الأمر يكون محافظا على القرآن حفاظا عجيبا. فقلت سبحان الله، كيف واقعنا نحن مع القرآن؟ ثم اسمع قصة أخرى. رجل أحسبه أنه رجل فاضل، لكنك لو رأيته بطريق أو بشارع لم توليه أي اهتمام. هو رجل ثري، لكنه في جانب التدين وكذا لا تعطيه. فاتصل علي يوم من الأيام عن إحدى الحلقات في أحد البرامج، فقال لي فاتتني فأريد متابعتها في وقت الإعادة. فقلت له وقت الإعادة 9:30 صباح يوم الجمعة. لقد رد علي برد، والله إنني جلست أفكر مع نفسي قائلا يا سبحان الله، كم من الناس عندهم خبايا من الإيمان، وكم من الناس بينهم وبين الله علاقة ربما ظواهرهم لا تدل على ذاك. فقال لي رادا علي والله يا الله ما في وقت ثاني؟ قلت لا، هذا هو الوقت الذي يعاد فيه هذا البرنامج في القناة الفلانية. فقال أنا 9:30 أكون في المسجد يوم الجمعة، 9:30 أكون في المسجد يوم الجمعة. فقلت يا سبحان الله، لمثل هذا المستوى قد وصل أولئك. تعالوا معي إلى ظاهرة أخرى نحن بأمس الحاجة أن نعيشها في حياتنا وأن نعيشها في أمورنا. رجل عمره نحو 105 سنوات، زرنا تلك المنطقة. أبناء هذا الرجل كبار، رجل بسيط في أمره. فتعجبت من حكاية أولاده عنه، من حفاظه على صيام الاثنين والخميس والتعبد لله تعالى. فقلت يا الله، هذا الرجل قد بلغ من الكبر عتيا، ولا تزال علاقته مع الله جل وعلا تزيد يوما بعد يوم، ونحن ربما نتكئ على أريكة العلم ونتكئ على أريكة لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لقد عالج النبي صلى الله عليه وسلم لنا هذه الظواهر، فقال صلى الله عليه وسلم لأبي عبد الرحمن موصيا إياه اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. إن تقوى الله جل وعلا ومراقبة الله جل وعلا في جميع أعمارنا وجميع حياتنا كل ذلك فيه دروس وعبرة. أما قال الله جل وعلا الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. عندما يعلم العبد
أن الله جل وعلا هو الكافي، فلا بد أن يدرك أن الله هو الحافظ. ونحن نرى الهموم التي قتلتنا والمصائب التي آذتنا والمشاكل في بيوتنا ومجتمعاتنا، أما ندرك أن ذلك بسبب الذنوب؟ روى الإمام البخاري في الأدب المفرد من حديث أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما تواد اثنان في الله فتفرقا إلا بذنب يحدثه أحدهما. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين قلوبكم. أما نحن بحاجة أن نرجع قليلا إلى الإيمان في قلوبنا، هذا الإيمان الذي أصبح مهزوما. لقد أصبح الإيمان مهزوما بهزيمة غريبة وهزيمة عجيبة والله في حياتنا. عندما يسمع الواحد منا والله لا يفرح ولا نبتهج ولا نسر عندما نسمع رجلا أو امرأة يحكي لنا ألوانا من المعاصي، ألوانا من الذنوب، ألوانا من الأشياء. رجل يقول قبل أيام بعدما أرسل رسالة طويلة قال: سوف ينهدم بيتي وتنهدم حياتي وينهدم كل ما بنيته في الحياة. فإذا به ييسر الله أن نستقبل اتصال هذا الرجل، وإذا به يقول: يا شيخ، اكتشفت زوجتي أنني صاحب خيانة، أنا أعلم أنني أخطأت وأنا أعلم أنني أذنبت. فقلت له: لما قادتك نفسك إلى الزنا ولما قادتك نفسك إلى الحرام، أما كان عندك 5% من الإيمان بالله أن الله يراك؟ أما عندك ولو كانت نسبة قليلة أن الله يطلع عليك؟ ها هي زوجتك علمت عنك فقلت انهدمت حياتي. قال: لا، بل الأمر أعظم. قلت: ماذا؟ قال: الذي مارست معها وثقت الأمر علي وصورتني وأنا لا أعلم، فأرسلت تلك الأمور إلى زوجتي، وأنا الآن لا أعلم كيف أعالج مشكلتي. قلت: يا مخلوق، يا مخلوق، يا ضعيف، لما علمت عنك زوجتك هزتك هزا وخفت خوفا، وإذا الذي يعلم السر وأخفى. أما تعلم أن هناك يوما قال الله فيه: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. قلت: أبا تعلم؟ قال: أعلم. قلت: إن أردت أن يصلح الله جل وعلا أمرك فأصلح ما بينك وبين الله. أما تعلم أن الله وصف عباده بقوله: والذين لا يزنون، ثم قال: ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. فلا بد أن تتوب وأن تصلح بينك وبين الله، وتصلح الإيمان الذي أفسدته في تلك اللحظات، وتصلح ما كان بينك وبين الله ضحيت به في ساعة ولحظات كنت فيها من الضعف.
أيها الأحبة، إن من قواعد الإيمان الهامة ما قعده النبي صلى الله عليه وآله وسلم لابن عباس عندما قال له: احفظ الله يحفظك، احفظ الله يحفظك. احفظ الله في الخلوة يحفظك الله في الجلوة. احفظ الله فيما بينك وبينه يحفظك الله فيما بينك وبين الخلق. احفظ الله في ساعات الرخاء يحفظك الله في الشدة والبلاء. احفظ الله في شبابك يحفظك الله في هرمك. احفظ الله في وقت السراء يحفظك الله في وقت الضراء. اذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. اذكروا ربكم في تلك الساعات القليلة التي تساهلنا فيها. لقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم عندما سأله الصحابة: أي الناس أفضل؟ من أفضل الناس؟ فقال صلى الله عليه وآله وسلم: من طال عمره وحسن عمله. من طال عمره وحسن عمله. إنها والله نعمة. يا من وخطكم الشيب، يا من وخطكم الشيب، أهديها لكم وأنتم لا تزالون على طاعة الله. ما بدلتم تبتيلا، ما بدلتم تبديلا، وما غيرتم تغييرا. أسأل الله أن يختم حياتكم وأنتم على هذه الطاعة. قولوا آمين. يا من وخطكم الشيب ودقكم الكبر، هنيئا والله لكم، هنيئا والله لكم وأنتم على هذه الطاعة. فإن من الناس من ابتلاهم الله وسلب الإيمان من قلوبهم. رجل فاضل يكلمني عن أحد أقاربه، قال أبناؤه فضلاء: هذا أرأيت ذاك الرجل؟ قلت: نعم أعرفه. قال: هذا والده. قال: رجل عمره نحو 70 الآن، عمره نحو 70 ولا يزال يتمادى في المعاصي بشيء لا يعلمه إلا الله. ينفق أمواله على شباب صغار في أعمار أبنائه لكي يسافر معهم للخنا والرقص والدجل خارج البلاد. ثم قال: والله لو قلت لك شيئا ما تصدقه. قلت: ماذا؟ قال: في كل شهر يسافر، في كل شهر يسافر. هذا هو حاله من سنين عديدة. كلما نصح وذكر لم يتذكر، كلما وعظ لم يتعظ. رجل بهذا العمر يكون بهذا الأمر. فاحمدوا ربكم، احمدوا ربكم أنكم لا تزالون محبين للمساجد، وأنكم تعرفون طريق الله. إن من قواعد الإيمان أن نفر إلى الله دائما، أن نفر إلى الله دائما. قال الله جل وعلا: أقم الصلاة لدنوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل
إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. هذه الآيات الذي يعرض فيها ربنا تعالى عن حال أولئك الخاشعين الذين انكسروا بين يدي ربهم تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. شتان بين فريقين، من عمروا الليالي محاربين لله ومن عمروا الليالي فارين إلى الله. النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. لقد أصبح بعض الناس يفزع إلى اللهو. لو جئنا إلى عالم النت، عالم القنوات، عالم غيرها، لرأيناها أنها لم تسمن لنا من الإيمان شيئا. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول كما جاء في الصحيح عند البخاري رضي الله عنه: 3 من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه. تأمل الكفة الأولى، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. يقول ابن أبي جمرة رحمه الله: وجد بهن حلاوة الإيمان، فالإيمان له حلاوة، ذاق طعم الإيمان. إذن الإيمان له طعم يجدها أهل السعادة. يقول شيخ الإسلام عليه رحمة الله تعالى: لو علم الملوك وأبناء الملوك ما نحن فيه من السعادة لجالدون عليها بالسيوف. فكيف تبدلون هذا يا أهل الإيمان؟ كيف تبدلون حلق القرآن بالملاعب؟ كيف تبدلون دروس العلم وكتب العلم بمقاطع إباحية؟ عجبا لك يا من تحول الإيمان عندك، يا من تبدل الأمر عندك. ثم عجبا لك أنت يا من كنت قوية في إيمانك، قوية في طاعة ربك، قوية في صبرك، قوية في عبادتك. ما الذي ألم بنا في حياتنا؟ لقد تغيرت الأحوال والأمور وتبدل الأمر، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه. أما ترون من أنقذهم الله جل وعلا من الجهل، ومن أنقذهم الله جل وعلا من المعاصي، ومن أنقذهم الله من ذل الربا، وأنقذهم الله من ذل صحبة السوء، وأنقذهم الله جل وعلا من هموم الدنيا، وأنقذهم الله من كل أبوابها، ثم إذا بهم يرجعون إليها. فكيف بمن أنقذهم الله من المخدرات، وأنقذهم الله من ألوان لا يعلم سرها إلا الله؟ كيف يعود لها وإلى طريقها وإلى بابها وهو يعلم أن هناك أمرا ينبغي أن يحذره، وهو احفظ الله يحفظك. لقد قال الله جل وعلا: وقل جاء الحق
وزهق الباطل. أعظم باطل أن يزهق في نفوسنا حب المعصية، ذلها أن يزيلها الله جل وعلا عنا. تعجبت كثيرا من الذين لا يزالون مصرين على المعاكسات حتى بعد الزواج. تتعجب من بعض الرجال ومن بعض النساء، هدى الله الجميع، أن بعض ألوان المعاصي مع أن الله يرزقهم العفة والعفاف فإنهم لا يزالون على ذلكم الأمر. إن من قواعد الإيمان أن العبد إذا حفظ ربه جل وعلا في ساعات أن الله يحفظه. لو اجتمعت عليه ألوان الإيذاء، لا سيما ونحن في زمن حب استكشاف المعصية، إن بعض الناس يصاب بجرثومة المعصية حتى يصاب بسرطنتها فتؤذيه إيذاء. فالتفكير فيها والخيال معها والأنس بها، حتى لو وجد أي لحظة من اللحظات مقاطع إباحية، مقاطع يوتيوب. لقد أصبح البريد الإلكتروني عند بعض الناس إيميلا مليئا بالمفاسد، مليئا بالدعارة، مليئا بالفساد والإفساد، مليئا بألوان لا يعلمها إلا الله عز وجل. وأحب أن أضيف لكم إضافة. لقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة. هذا رجل أتاني بعد إحدى المخيمات، وإذا بي أراه شابا ما يقرب من 30، عليه سمت لا بأس به طيب، كأنه في مقتبل هداية، وإذا به متأثر. وكانت المحاضرة بعنوان نيران الشهوات. قال: والله لكأنك تكلمت عن حياتي. قلت: أول مرة ألقاك. وإذا بهذا يقول: أنا كنت صاحب مواقع إباحية، أنا كنت صاحب مواقع تنشر الرذيلة، أنا كنت صاحب مواقع تشيع الفواحش. ثم تأثر، ثم قال: أنا أعلم أنني إن تبت تاب الله علي، لكن ماذا سوف أفعل؟ الذين أنشأت لهم المواقع أعداد كبيرة، أستطيع إغلاقها لكن غيروا الأرقام. ثم قال: الذين سعيت أنهم يمارسون الفواحش أعداد كبيرة، هم واصلوا المشوار، أنا أريد أن أتوب، لكن هؤلاء الذين آذيتهم من النساء عبر العالم، فضحتهم، صورتهم، نشرت رذائلهم حتى جعلتهم خواتم للرذيلة، ونظمت لهم طرقها، ماذا أفعل؟ أنا لي أشهر أغلقت المواقع التي عندي، أرسلت لبعضهم أن يغلقون، رفضوا. ماذا أفعل الآن؟ كلما تذكرت الإيمان الذي ذكرته قبل قليل أريده، لكنني الآن أنا في ورطة لا يعلمها إلا الله. ثم قال: أنا أيضا ابتلاني، فأنا أكلمك ومعي الإيدز، وقد أصبت. والله قبل أيام ذهبت إلى مكة وانطرحت بين يدي الله في صحن الحرم، أريد أن الله جل وعلا يغفر لي خطيئتي يوم الدين، لكن هذه الأمور التي نظمتها وعملتها. فقلت له: يا مسكين، أتظن أنك حاربت الله طوال هذه المدة حتى أنشأت جنودك وأصبحت جندي إبليس من جندك حتى أفسدت هذا الأمر كله، أو تظن أن هذا كله يذهب بين عشية وضحاها؟ القصة طويلة، لكن لعلكم تسمعونها كاملة في مكان مناسب لها.
لكن الذي أريد أن أصل إليه، أما فكر كل صاحب معصية أنه قد تبقى معصيته بعد وفاته مثل هذا وتبقى رذائلة. تدرون هذا ما عندهم من المعاصي الأخرى؟ نظام اشتراك في بعض المواقع الإباحية لكي ترسل مقاطع